السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكلة الإملاء مشكلة بيعاني منها معظم الطلاب في جميع المراحل. بتلاقي بقى كبير وفي ابتدائي وفي إعدادي وعنده مشكلة في الإملاء. طيب إيه القواعد الثابتة اللي إحنا نمشي عليها علشان ما نغلطش في الإملاء إلى حد ما ونكتب الحروف بطريقة صحيحة؟ القواعد يا جماعة اللي لازم على طول نحفظها صم، والولاد نكررها معاهم كتير. لازم الولاد يكونوا عارفين ويفرقوا بين الحركات القصيرة والحركات الطويلة. الحركات القصيرة اللي هي الفتحة والكسرة والضمة، الحركات الطويلة اللي هي المدود. خطأ بيقع فيه كتير جدا جدا من الولاد ان هم حاجة من الاتنين، يا اما بيحطوا مدود دايما لأي كلمة والكلمة ما فيهاش مد اصلا، يا اما بيشيلوا المدود خالص من الكلمة والكلمة لازم اصلا يكون فيها مد. طيب ايه المشكلة دي؟ ده لازم طبعا احنا ندربهم كتير جدا جدا على قراءة الحركات القصيرة وقراءة الحركات الطويلة. الحركات القصيرة قلنا هي الفتحة والكسرة والضمة، والحركات الطويلة مد ألف، مد واو، مد ياء. عارفين ان المد ده هو اللي بيخلي صوت الحرف يبقى طويل، وطبيعي نعرفه كده ان اللي بيمليك دايما، سواء الام اللي بتملي في البيت او المعلمه اللي بتملي في الدرس او المعلمه بتملي في المدرسه، لازم وهي بتنطق الكلمه لازم هتوضح الحركه ان كانت قصيره ولا طويله. فيا حبيبي كده انت اللي تسمعه تكتبه. يبقى دي اول قاعده من القواعد عندنا، اللي تسمعه تكتبه. اللي تسمعه ايه؟ تكتبه. يعني ايه اللي تسمعه تكتبه؟ يعني انا سمعت صوت حركه قصيره اكتب قصيره، سمعت الميس مدت حركه طويله هعمل حركه طويله. وانا نفسي بقرا وبملي نفسي برضو اعرف انا بقرا حركه قصيره ولا حركه طويله. يعني مثلا لو كلمه بسيطه خالص زي مثلا ايه، ذا، ها، با، انا قلت لك مدود، انت وانت بتقرا قلت مدود ذا، ها، با. ادي دي كلمه فيها كلها حركات قصيره قصيره اهي، ذا، ها، با، ذا، ها، با. في ولاد بقى تلاقيهم بعد الذال دي حاطين لكم الف، وحركه مستفزه جدا. ليه؟ هو انت وانا بقول لك قلت لك ذا، ها، با؟ ما قلتش، انا نطقت. اسمع، اللي تسمعه تكتبه، اللي تسمعه تكتبه. دي اول حاجه نركز مع الولاد فيها. انا قلت لك ذهب، ده انتوا ساعات تلاقوهم كاتبينها كده مع نفسه. بقى انت قلت له اكتب ذهب، تلاقيه هو بقى ذهب، وينتج لك كلمه ذهب كده، تبقي هتتجنني وما انتش عارفه هتعملي ايه. لكن قولي له اللي تسمعه اكتبه. انت سمعت مني مدود؟ ما سمعتش مني مدود، يبقى ما تكتبش مدود. ذهب على طول، انا قلت لك ذهب، ما قلتلكش اي مدود. طب نيجي في كلمه فيها حركه طويله. حركه طويله يعني مد، حركه طويله يعني مد. هقول لك اكتب لي اشجار، اشجار او اشجار، عشان في ناس بتعطش الجيم. اشجار. في هنا نقطه مهمه جدا جدا جدا. التلميذ او الطالب لازم يعرف نطق الساكن مع الالف. الساكن مع الالف يعني نكتب له الالف مع كل الحروف ساكنه. يعني انا قلت اش، اش، ممكن تلاقي بدأ بالشين، ينسى الادي خالص. لا، انا دربه ان اش، انا نطقت صوت الال اول، اش. يبقى المقطع ده اسمه اش، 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 واعمل له الادي بقى مع كل الحروف، والحرف اللي بعد الالف يكون ساكن عشان ينطقوا كده مع بعضه. ام، ات، ار، اق، اف، اس. تمام؟ علشان يقدر يقرا مقطع ساكن ومع المتحرك اللي قبله. طب انا قلت لك اش جار، شايف؟ جا، مد بالالف حركه طويله باينه، يبقى الجا اللي هي الجيم جا. في الوقت ده انت هتعمل مد لان انت سمعت مني صوت المد. لكن لو ما سمعتش مني صوت المد ما تكتبهوش لو سمحت. اش جار، صوت الراء. يبقى اول قاعده اللي تسمعه تكتبه. سمعت حركه طويله اكتب حركه طويله، سمعت حركه قصيره مفيش اي مدود ما تكتبليش مدود في الكلمه وبس.
ما تكتبليش مدود في الكلمه وبس. يبقى اول حاجه هنركز عليها ان انا المدود، لان هي دي اللي بتشوه الكلمه تماما. كلمه فيها مد واو وكلمه ما فيهاش مد واو. يعني مثلا اكتب لي نسر، نسر، تلاقي الاطفال هم عشان في ناس في البدايه، بس في ناس بتكبر معاهم المشكله دي. لو هم لسه في التاسيس عادي بنعلمهم، لكن لو في بقى ثالثه ورابعه وخمسه وسته واعدادي ويغلط الاخطاء دي تبقى مشكله. طب اكتب لي نسر، شفتوا الكسره دايما يحطوا في دماغهم ان هي مد. طب انا بقول لك نسر، عارفين بقى يعملوها ازاي؟ ادي نسر ما فيهاش اي حاجه. تلاقيه بقى اهو اكتب نسر، حاضر، نسر، ويروح حاطط لكم فيها او حاط لكم فيها مد ياء. ليه؟ علشان سمع صوت الكسره. لا، ما انا دي لو هقراها هقول نيسر، نيسر. هنا النون صوتها يبقى طويل عشان وراها مد بالياء. هو انا قلت لك نيسر ولا قلت لك نسر؟ حركات قصيره، حروف لازقه في بعضها. نسر 3 حروف، بتحط لي مد في الكلمه ليه؟ مشكله كبيره جدا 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 عند الولاد. طب اكتب لي سور، شفتوا؟ سور، انا اصلا اهو طولت اهي لوحدها. سور، دي كده بقى مد، دي حركه طويله. ما قلتلكش سور، سور. لو قلت لك سور هتتكتب سين وواو راء، لكن انا قلت لك سور. خلاص اهي، يبقى هنا فيها مد بالواو. سور، دي خلاص حركه طويله. سور. طب اكتب لي نجوم، نجوم. شايفه انت سمعت ايه؟ سمعت الجيم طويله، ما قلتلكش نجم، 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 اللي هي هتبقى بقى ايه؟ او نجم مثلا، هتبقى الجيم هنا قصيره. لكن انا قلت لك نجوم، يبقى اهي نو اللي هي النون عليها ضم. مشكله برضو ممكن يعمل لك نو جوم، ويروحوا كاتبينها بالطريقه الصعبه دي، نو جوم. لا، انا ما قلتلكش نو جوم، انا طولت الجيم بس. حركه الجيم بس هي اللي حركه طويله، لكن النو حركه قصيره، النون عليها ضمه، دي حركه قصيره. نو اهي، نو. ما قلتلكش نو، انت سمعتها مني قصيره ولا طويله؟ سمعتها نو، يبقى اكتبها نو. بعدها جو، اهو سمعت صوت طويل. جوم، نو جوم، ادي نجوم. يبقى احنا لازم ندرب الولاد كويس جدا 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 على الحركات الطويله والحركات القصيره. يعني امتى الكلمه يبقى فيها مد وامتى ما يبقاش فيها مد. ولو عايزين حلقه مخصوصه عن الحركات القصيره والحركات الطويله اكتبوا لي في الكومنتات، وانا هعمل لكم وافهمكم اكتر حلقه مخصوصه مش مالهاش علاقه بالاملاء عن الحركات الطويله والحركات القصيره. طب تاني قاعده ايه عشان نتملى صح؟ تاني قاعده، طب ايه تاني يا جماعه؟ معلش جرس الباب رن، وقفت الفيديو ورحت فتحت. ايه تاني؟ المفروض ان الولاد يعرفوا الفرق بين الحروف اللثويه والفرق بين الحروف المتشابهه في النطق. المتشابهه في النطق لازم اعرف الولاد ان انا عندي حرف الثاء بطلع لساني فيه، ثاء، ثاء، علشان ما يغلطش بينه وبين ايه؟ وبين الساء، السين. يبقى الثاء والساء دي من الحروف المتشابهه اللي كتير جدا من الولاد بيبدلوا الثاء بالسين في الاملاء. فلو هو فهم وقلتي له اللي تسمعه اكتبه، يعني انت سمعت وعينك على الميس او عينك على المعلمه او عينك على ماما بتملي، لو قالت ثاء ولقيت لسانها بين اسنانها يبقى دي الثاء اللي عليها 3 نقط. لكن لو قلنا الساء دي السين خلاص عادي. ايه تاني؟ الذا والزين او الزاي، طبعا دول برضو من الحروف اللي بتلخبط الولاد في الاملاء جدا. هنا ذا بطلع لساني بين اسناني، لكن دي ذا. ذرة، ذئب، لكن دي زرافة. زجاج، اهي زجاج، لساني ما طلعش بين اسناني. زجاج، زرافة. لكن لما اقول لك ذرة، ذرة،
لما اقول لك ذئب، ذئب يبقى دي الذال اخت الدال، دايما نقول لهم كده الذال اخت الدال. لكن زرافه وزجاجه ديت اللي هي الزين او الزاي اخت الراء، الزاي اخت الراء. عندنا كمان الضاء من الحروف اللثويه، ضاء، الضاء هعرفه كويس جدا الضاء. كمان ان في ولاد بيتلخبطوا بين السين والصاد، دي الحروف اللثويه عرفناها خلاص، ث ذا ظا، ث ذا ظا. طيب في بقى بيتلخبطوا بين السا والصا، ومعلش دي بتبقى ساعات لو الولاد اتلخبطوا فيها بيبقى عيب اللي بيملي، عيب اللي بيملي او غلطه اللي بيملي. لما اقول للطفل اكتب لي سينارة او سيطارة، لازم ارقق له السين وانا بملي، ستارة، سمكة، سمكة، سمكة. لكن لما اجي املي كلمة فيها الصاد لازم اغلظ الصوت، تبقى غليظة وتخينة، زي صورة، صقر. ايه تاني؟ صياد. يبقى اللي بيملي عليه عامل كبير جدا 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 ان يوضح للولاد الفرق بين السا والصا، السا والصا، سا سي سو، صا صي صو. لازم تكون قوية وجامدة وانا بملي اللي قدامي علشان يعرف الفرق بينهم. ايه تاني اللي دايما بيخلطوهم من بعض؟ القا والكا، القا والكا. لازم اقول له تفرق بين القا والكا. القا اللي هي القاف تخينه وغليظه، قا قا، وده برضو الدور اللي بيملي. الكا رقيقه، الكا رقيقه. كلب، كلب، لكن قلم، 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 كلب. في كلمات الولاد بيعتادوا عرفوا ان دي بالكاف مش بالقاف، لان ساعات يعني كلمه كرة، كرة، كرة كتير قوي الولاد يكتبوها بالقاف، لان فعلا الكاف بتاعتها علشان مضمومه فبيبقى صوتها يعني غليظ شويه قريبه من القاء. فدايما الولاد من كتر الممارسه والكتابه بداوا يفهموا ايه اللي بالقاء وايه اللي بالكاف. لكن اللي بيملي برضو المفروض يراعي الحته دي جدا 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 عند الولاد، واحنا كمان ندرب في البيت كتير. انت الكلمه صح، اديها حقها في النطق عشان اللي هتسمعه هتكتبه. قا قلم، قا. مثلا لو جت في نص الكلمه مقلمه، مثلا ايه تاني؟ مقلاه. لكن الكاف كلب، كتاب، كرة، كرة. ما جبتهاش من هنا. طبعا المفروض كل حرف فيهم له مخرج، بس هو صعب طبعا ان هم يعرفوه يقعدوا يشوفوا المخرج فين. لا احنا بنقول لهم الفرق ان هي قاء وكاء. كمان كتير قوي بيتلخبطوا بين التاء والدال. تخيلوا بين التاء والدال، خدوا بالكم اللي هم اللي بيتلخبطوا فيهم ده ركزوا فيهم جدا ودربوا عليهم. اهم الستة دول، السين والصاد، القاف والكاف، التاء والدال. نكتب بقى كلمات كتيرة فيها تاء ونقول صوت التاء كتير، تا تي تو. لكن التانية دا دي دو. في ولاد عندهم لدغة شوية اصلا، الدال عندهم دايما بتطلع تاء، فتلاقي كاتبينها. دي عيوب كلام وعيوب نطق. لكن نفهمه دايما ونعرفه وندي كلمات كتيرة فيها تاء وندي كلمات كتيرة فيها دال. واهم حاجه زي ما اتفقنا في الاملاء اللي تسمعه اكتبه. سمعت حركه قصيره تكتب حركه قصيره، سمعت حركه طويله تكتب حركه طويله، سمعت حرف لثوي بيطلع لساني اعمل، سمعت الحروف المتشابهه اركز، هل دي سين، هل دي صاد، هل دي قاف ولا كاف، هل دي دال ولا تاء. نركز في الحاجات الامور البسيطه دي، واعمل لكم حلقه تاني ان شاء الله للاملاء، وهنتملى كده في الفيديو مع بعض واقول لكم بقى طريقه ازاي نتملوا الولاد. وهو حتى لو اللي بيملي ما عملش الطريقه دي، انت ملي نفسك بالطريقه الصح دي علشان تكتب الكلمه صح، اللي هي طريقه ان احنا بنقسم الكلمه لمقاطع علشان يتملاها صح. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. وكل النقط نسي اقول لكم على حاجه مهمه، انا كنت نزلت كده في المنتدى اللي هي مشاكل الاطفال في القراءه 1 2 3 4، كانوا 4 مشاكل او 5 تقريبا. همسك نقطه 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 هنتكلم فيهم ان شاء الله، ودي كانت من ضمنهم اللي هي مش بيفرق بين الحركات القصيره والحركات الطويله. وبعد كده في ان هو بيعرف الحروف لكن مش بيعرف يجمع كلمه، هنعمل فيديو ليها. ان ابني عارف الحروف كلها لكن ما بيعرفش يجمع كلمه.
هناخدها ان شاء الله برضو ونعمل لها حلقة. ابني بيقرأ بس مش فاهم هو بيقرأ ايه، ابني قراءته بطيئة، كل دي مشاكل هنتكلم فيها مع بعض وهنحلها مع بعض ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.